مستحيل نكون بصنعاء ما مر محلات الأسلحة. وهي أسلحة القديم الجديد الكبير الثقيل والخفيف. تفضل. يقولون وممدوح محلك ومحلك فيه جميع أنواع الأسلحة. حياه. تفضل. هذا يطلع له 4500 لانه ابو قاعده فوق. 4500. ايوه في عده. سعودي. ايوه سعودي. في عده نسخ، في بدون قاعده، في بس هذا مع اضافات، نضيف له اضافات قبضات كذا هذا ال 19 اكس اللي خسر بالمناقصه الامريكيه امام سكساور $2800. نسخه امريكيه صنعت خصيصا لليمن بطلب من الحرس الجمهوري بعيار 7.62 اللي هو عيار الالي. الاسعار في اليمن هذا يطلع له $7500. هذا السلاح اللي نسميه عندنا دبشك، هو سلاح كلاشينكوف بلغاري. يعني كل الأسلحة الموجودة جزء. البلجيكي، البال البلجيكي معروف من الحرب الباردة، يعتبر سلاح قديم ويحتفظوا عندنا، والمشايخ اليمنيين يفضلوه. ريال 2600 ريال سعودي يعني. هذا الصيني. السن القانوني أيوة. كم الحمد لله؟ من سنة 18 وفوق. 18. لما دخلنا للمستودع شدني هذا شو اللي أغلى. لفه هذا؟ شو اللي مهده؟ هذا نسميه جفري، ظهرين من عدن أيام ما كان يحكم، أيام ما كان في الدولة عبد الرحمن الجفري. هذا أغلى سلاح في اليمن اللي هو الكورنكوف الروسي، 42,000 سعودي. الاي كي 74 الأكياس. نعم. في منها عدة نسخ في اليمن اللي نسميها ابو جرف، انه يجي تجي حق الاخماس خشب. هذا احدث سلاح كلاشينكوف عندنا باليمن اللي هو 103 الطويل، يجيب سبطانه طويله، و104 سبطانه قصيره. هذا احدث كلاشينكوف. هذا روسي 1935. اي روسي. في منها في اليمن الصيني موجود. هذا الكورنكوف البلغاري، هذا مرغوب عند العرب كامل، نسميه شبح، بعض الدول تسميه شبح، احنا نسميه مؤتمر. مؤتمر عياره نفس عيار الآلي اللي هي 7.62 في 39. السعر؟ السعر حقه 21,000 سعودي.